Chapter 1: Information Technology, the Internet and You. ساعات وايد نسمع أن التكنولوجيا تجيب لنا فرص ومخاطر بنفس الوقت، أو أن التكنولوجيا قاعد تغير الناس وتغير الشركات. شنو يعني هذا الكلام؟ لو بتلاحظون أن التكنولوجيا من خلالها احنا نقدر نقدم التعليم الإلكتروني على سبيل المثال، والفيديو هذا اللي قاعد تشوفونه أحد الأمثلة الحية. بس بنفس الوقت أحد الصعوبات اللي تواجه التعليم الإلكتروني هي التأكد من هوية المستخدم. إحنا شلون نعرف أن الطالب قاعد ياخذ الامتحان على سبيل المثال إذا كان تعليم إلكتروني وهو قاعد في البيت؟ ممكن زميله أو صديقه قاعد ياخذ الاختبار بالنيابة عنه. فهذه التكنولوجيا وفرت لنا فرصة لو هي التعليم الإلكتروني، ولكن بنفس الوقت واجهنا فيها تحديات اللي هو مثل التأكد من هوية المستخدم للتعليم الإلكتروني. وبعدين بالنسبة حق الأشخاص والشركات راح تلاحظ أن احنا طريقة تعاملنا مع الناس الثانيين تغيرت بسبب التكنولوجيا. إذا كنا قبل كنا نطلع مع بعض وايد وكنا نقابل الأشخاص فيس تو فيس، الحين قاعد تصير المقابلات من خلال الأجهزة الذكية مثل السمارت فون أو الفيس تايم أو الواتساب. قاعد نكلم بعض من خلال تويتر، انستغرام، اسك اف ام، أيا كان. وبنفس الوقت الشركات قاعد تحاول تستخدم هذه التكنولوجيا في تعاملها مع الزبائن. مثلا الشركات قبل كانت تستخدم الدعايات من خلال التلفزيون أو الإذاعة، الحين قاعد تستخدم اليوتيوب على سبيل المثال، أو تستخدم تويتر أو شبكات التواصل الاجتماعي عشان تعطي البروموشنز، العروض أو الدعايات مالتها. فبالتالي تشوفون أن في وايد هناك تغيرات في العالم بسبب التكنولوجيا، وإحنا من خلال هذا الشابتر قاعد نحاول نعرفكم على الكومبوننتس، الأساسيات التغيير وليش قاعد تصير. أولاً، شنو يعني إني أكون efficient and effective user؟ عشان تكون متميز وبارع في استخدام التكنولوجيا لازم تعرف شلون تستخدم البرامج المختلفة، الأجهزة المختلفة سواء كانت سمارت فون، ديسكتوب، لابتوب، أيا كان، وكذلك تعرف شلون تشبك على الإنترنت من خلال هذه الأجهزة. ثانياً، لازم تعرف شنو تأثير التكنولوجيا على خصوصية الأفراد، على البيئة المحيطة، على ثقافة وأخلاقيات المجتمع. على سبيل المثال أنا أقدر أستخدم السوشيال ميديا وأحط معلومات شخصية عني اللي تخلي الهاكرز يعرف شنو معلوماتي الشخصية، كلماتي السر، أيا كان، يخمنها وبالتالي يخترق خصوصيتي. التكنولوجيا في نفس الوقت ممكن يكون لها تأثير إيجابي أو سلبي على البيئة المحيطة. إذا أنا ماسك سيارتي ورحت السوق عشان أشتري بضاعة، صدق أنا حميت البيئة من التلوث، ولكن بنفس الوقت القطع اللي قاعد استخدمها او الاجهزه اللي قاعد استخدمها راح تكون نفايات في المستقبل. البطاريات، الشاشات، الاجهزه الذكيه، الديسكتوب، الكمبيوترز، اللابتوبس، كل هذه ممكن تشكل نفايات قد تضر البيئه في المستقبل. التكنولوجيا كذلك غيرت الثقافة وأخلاقيات المجتمع. في بعض الناس للأسف يستخدمون التكنولوجيا للتجسس على الآخرين، أو يفكون شفرات مسجات تمر من خلال الأجهزة الذكية، وبالتالي يستخدمونها لأغراض غير أخلاقية. وقاعد نشوف احنا او قاعد نلتمس ان حتى الثقافه في المجتمع قاعد تتغير. اذا قبل كنا نعتمد على الفيس تو فيس انتراكشن، نقابل بعض وجها لوجه، الحين قاعد تصير اللقاءات من خلال الاجهزه الذكيه. ثالثا، تحتاج تعرف شنو اجزاء الانفورميشن سيستم. راح نتكلم عن هذا الموضوع بعد قليل، بس بصفة عامة الانفورميشن سيستم يتكون من 5 أجزاء أساسية، اللي هي الهاردوير والسوفت وير، البروسيجر، البيبل، والديتا أو الانفورميشن. رابعا، عشان تكون مستخدم متميز وملم بالتكنولوجيا تحتاج تتعرف وتتعلم وتفهم الوايرلس ريفولوشن والتكنولوجيا المتنقلة. وبالنهاية تحتاج تعرف شلون التكنولوجيا ممكن تغير حياتك، سواء كانت حياتك الشخصية أو حياتك المهنية. من خلال هذا الشابتر راح نتعرف على أجزاء الانفورميشن سيستم، راح نفرق ما بين الابليكيشن والسيستم سوفت وير، راح نتكلم عن 4 أنواع من الكمبيوترات بالإضافة إلى 5 أنواع من الكمبيوترات الشخصية،
راح نتكلم عن وصف للهاردوير ونفرق ما بين الديتا والانفورميشن، وبالنهاية راح نتطرق إلى المواضيع الحديثة في العالم التكنولوجي من قبل الكونكتيفيتي، الوايرلس ريفولوشن، الانترنت كلاود كومبيوتينج، وبالنهاية الانترنت اوف ثينجز. شنو يعني الانفورميشن سيستم وشنو اجزائها؟ ترى الكمبيوترات اللي قاعد تستخدمونها والايفون واللابتوب والايباد ترى هذا جزء بسيط من الانفورميشن سيستم. عشان نفهم شنو يعني انفورميشن سيستم وشنو اجزاء المختلفة، تابعوا معنا الفيديو التالي. It's the one maneuver that strikes fear into the hearts of drivers everywhere. The dreaded tight parking spot. Some drivers just can't seem to cut it, while others cut it too close. For more than 6 decades, auto manufacturers have tried tirelessly to solve the parking problem. From the fifth wheel in the 50s, the spare tire swings the rear end into the clear. And away we go. To those pesky proximity beeps. And even flashy rear-view cameras. Now drivers can finally say goodbye to parking headaches. And hello to new parking innovations with a lot more curb appeal. Nope, you're not seeing things. It's hands-free parking. They can simply take their hands off the wheel, feet off the pedal, and it will park them in the space. Andrew Omansky and a team of engineers at the Vallejo company in Detroit, Michigan, have spent the last decade developing this cutting-edge technology that is inspired by, of all things, bats. The automated parking system is fully based on an ultrasonic sensor system. When bats fly at night, they use a very similar system, a built-in radar called echolocation. They screech and then wait for the echo to bounce back. That alerts them to obstacles in their path. Heinz Matern, Vallejo's Director of Research and Development, says they simply apply those same principles to parking a car. While the car is driving, we constantly send out a signal and listen for the duration the echo takes. We can draw a profile of that parking slot. It takes all that guesswork right out of the equation, basically. So if you're in a busy city with a lot of traffic, it'll help get you into this spot as fast as possible and safely as possible. Hard to believe? Well, watch this parallel parking job with engineer Eric Schaefer at the wheel, but not touching it. Now that we found the spot, we're going to put it into reverse, not touch the steering wheel. So I have my hands up in the air. The revolutionary system, called Park for You, takes over the wheel and guides the car at its optimal trajectory. So that's rear parkade. And that solid tone means we're basically ready to shift into drive. The driver's only tasks are to control the accelerator, brake pedal, and gear shifter by following instructions on the dashboard monitor. Now that's the front parkade chime, and that tells us that we're close and to shift again to back up slowly. To fit into those tight squeezes, the system needs just 31 inches more than the length of your car to safely maneuver into a spot. It's centering us basically to a beautiful angle here to finish. And there's our finish chime. So what else is down the road for parking challenged drivers? Why not, when you arrive at a restaurant, just step out of the car and tell the car, go park yourself. Can you believe it? In the next 5 years, Heinz says drivers will be able to step out from behind the wheel, grab their smartphone, and cars will actually park all by themselves. No valet necessary. And when you're done with your dinner, you take your smartphone, you tell the car, come back, I'll be outside in 5 minutes. And the car will take care of itself.
This virtual valet allows the driver to sit back and relax or step out and phone in their parking requests. They'll step out of the vehicle and use a remote to activate the start of parking. At this point, the car is in control of the throttle, the brakes, steering, and even shifting gears, and it will fully park the car in the parking space for him. If at any time they think something is going wrong, they simply remove their hand from the switch and the car will stop moving immediately. Hands-free parking is now available in the US. The only speed bump? Money. The system adds about $500 to the price of a car. As for self-parking cars, researchers say that's just the beginning. Driverless vehicles are not as futuristic as you might think. The Park for You system is just one step towards the future where the car will be fully autonomous, driving you to and from work, parking for you, and taking you wherever you want to go. شنو شفتوا في هذا الفيديو؟ شنو اللي لمحتوه؟ شنو اللي أثار انتباهكم؟ While watching the previous video, you noticed the driver struggling with parking their cars. The computer used in designing and programming the new technology of self-park automobiles. The engineers and scientists working on the project, the built-in sensors using eco principles found in bats, the parking software installed on smartphone using in parking the vehicles, the remote control with its infrared signal to activate and deactivate parking, the video feed with the instructions telling the driver what to do next. All of the above keywords were part of an information system, in our case, the self-parking system installed in vehicles. لو نحط الكلمات المتشابهة مع بعض راح تلاحظ ان احنا راح نقدر نحط الانجينيرز والدرايفرز والساينتست في مجموعة واحدة. كذلك نقدر نحط الكمبيوتر والكار والسنسرز والريموت كنترول والسمارت فون في مجموعة ثانية. الباركينج سوفتوير راح يكون في مجموعة ثالثة، الانستركشنز اون سكرين راح يكون في مجموعة رابعة، وفي النهاية الفيديو فيد راح يكون في مجموعة خامسة. Drivers, engineers, and scientists form the first and most important part of an information system, and we will call this group people. They are the end users and designers of your information system. The rules or guidelines for people to follow when using software, hardware, or data will be called procedure. In our video, it was the instructions shown to the drivers on the screen. The third group is made of the equipment used in processing the data to create information, and we shall call it hardware. The fourth group contains a program, which is basically an instructions that tell the computer how to do its work. In our example, the software installed over the smartphone was used to tell the car how to park. Finally, data is the unprocessed facts that could be in the form of text, numbers, images, sounds, or video. All of these 5 parts make up any information system. في شغلتين في الفيديو ما ذكرهم أو ما لاحظتهم وأنا أعتبرهم أجزاء رئيسية في الانفورميشن سيستم. يرجى الانتباه أن هذا مو موجود في الكتاب ولكن هذه من أفكاري. أولا الإنترنت والكونكتيفيتي. الإنترنت والكونكتيفيتي معناته أن الكمبيوترات هذه أو الأجهزة اللي موجودة في السيارة ما تقدر تشتغل مع بعض من غير ما يكون هناك في وصلة. الشغلة الثانية الانفورميشن سيستم ما يشتغل في فجوة، ما قاعد يشتغل في فاكيوم، قاعد يشتغل في environment، موجود في بيئة معينة. استخدامنا للانفورميشن سيستم يعتمد بدرجة كبيرة على نوع البيئة اللي احنا عايشين فيها. فأنا أعتقد أن الانترنت connectivity والenvironment play a key role in any part of an information system. خلينا نراجع مع بعض. شنو ال5 أجزاء الأساسية في أي information system؟ عشان تذكر الجواب حط أول شيء الحرفين الأولين people و procedure، اثنيناتهم يبدون بحرف ال P. بعدين عندك الهاردوير والسوفتوير نفس الوزن تقريبا، وطالما احنا قاعد نتكلم عن الانفورميشن سيستم الأساس ماله راح يكون الداتا، فبالتالي لما أجاوب أقول people procedure hardware software وبعدين الداتا.
يعتبرون الناس أهم جزء في نظم المعلومات. ليش؟ لأن الناس هم اللي قاعد يصممون الأجهزة والبرامج المختلفة، والناس هي اللي قاعد تحط الإجراءات اللي نتبعها في استخدام هذه الأجهزة أو هذه البرامج. نلاقي هذه الإجراءات في مانيوالز سواء كانت إلكترونية أو ورقية، وبالنهاية الناس هي اللي راح تستخدم هذه الأجهزة والمعلومات اللي موجودة فيها. إذا الناس قاومت استخدام الأجهزة والبرامج اللي موجودة راح يعتبر نظم المعلومات فاشل. لذلك يعتبرون الناس أهم جزء في نظم المعلومات. الناس تستخدم نظم المعلومات أما بطريقة مباشرة أو بطريقة غير مباشرة. الطريقة المباشرة لاستخدام نظم المعلومات يكون مثلا لما تستخدم تليفونك النقال، أو لما تستخدم مايكروسوفت وورد البرنامج عشان تكتب تقرير معين. هذا يعتبر استخدام مباشر لأنظمة المعلومات. الاستخدام الغير مباشر لأنظمة المعلومات يكون لما سيارتك فيها وايد سنسر تشوف شغلات مثل السرعة، مثل كمية الغازات المنبعثة من السيارة، متى تحتاج صيانة. عشان الفني لما يبي يحاول يفحص أو يصلح سيارتك كل اللي يسويه بس يركب الكمبيوتر ماله ويشوف السنسر هاي شنو المعلومات اللي قاعد تعطيها. لذلك أنت في هذه الحالة استخدمت التكنولوجيا أو نظم المعلومات بطريقة غير مباشرة.